سلام, j'espère que vous allez bien. إلا هادي la première fois تفرجوا la vidéo تاعي, n'oubliez pas de vous abonner, de liker et de partager. Toujours مع les préparatifs تاع رمضان اللي ان شاء الله يدخل علينا وعليكم بالصحة ولهنا. جبت لكم بوراك بثلاثة اشكال مختلفة، سامسا مدور صغير كيما البسطيله و cigare وب une farce تجي بنينه بزاف. نتمنى لكم مشاهده ممتعة ونبداو ب la recette. نحتاج 1 كيلو تاع كفته ماشي محرجه، 3 بصلات كبار ولا 4 moyennes يكونوا râpées، 4 بيضات، une boîte تاع champignons و fromage. هنا نجيب مقلاة كبيرة نعمل فيها شوية زيت، نعمل البصل تدبال، donc خليوها تدبال مليح باش ما تجيش خضرة. نزيدو الملح، تفاوه ولا الفلفل الكحل، ونزيدو une pointe تاع la cannelle ولا القرفه. وهاد la pointe تاع la cannelle دوك تعمل كامل la différence في le goût. هنا بعد ما دبال مليح البصل وطاب غاية، نزيدو la boîte تاع champignons ونخليوه حتى هما يطيبوها مليح. ومن بعد ما يطيبوا عاود نزيدو الكفتة ونطيبو مليح la farce تاعنا. هنا مور ما طابت la farce نزيد لها شوية معدنوس، نزيد 4 بيضات تاعي، ونزيد الفرomage ونطفي على الغاز. البيض نخليه يطيب غير نص طياب، ونخلي هذاك الفرomage يذوب بهذيك السخانه. و la farce تاعنا تكون وجدت، نخليوها تبرد باش نبداو نفاصونيو البوراكات تاعنا. Donc نقسمو الورقة تاعنا على زوج، وهنا نبدا نخدم الصامصه اللي تجي triangle. Donc نرفد كمية تاع la farce، نطوي من جهة النص اللي يكون دائري، نجيبو من الجهة الاخرى ونعمل هذاك المثلث ونخالف كيما اللي راكم تشوفوا في la vidéo. Donc سهلة. وها هادي البوراكه تاعنا تشكلت. انا هنا باش نحتفظ بهم مليح نعملهم في هذوك الشكارات اللي يكونوا محطوطين بين ديول. Donc كل وحده نعاود نغلفها في الشكاره تاعها. هادو نشكل معكم واحدة اخرى. نجيب النص اللي يكون مدور نحطو من الجهة الاخرى، وهذاك المثلث اللي يكون عندي من الفوق نجيبو نخالف المثلث باش يخرج لنا مثلث شباب كما اللي راكم تشوفوا. وانا هذه هي la méthode تاعي باش نكمل بالخف. Donc نحط كامل الديول تاعي كامل، نعملهم la farce ونبدا نطوي فيهم كامل، وهكذا بالخف نكمل. Donc نجم في نص ساعة نكون طاويه اكثر من 50 حبه. هنا نفوتو نشكلو les cigares. Donc نجيبو الورقة تاع الديول نرفدوها هكذاك كي تكون عريضة، نجيبو منا ومنا نبلعو وندورو نبلعوها هنا ب un mélange فيه la farine والماء. انا كنت عملت la farine complète، نتوما تنجمو تعملو n'importe اللي تكون عندكم، n'importe laquelle. ها هو نزيرو مليح على la farce باش السيجار تاعنا ما يجيش مرخوف، ونكوليو. وهنا نشكلو la forme اللي تجي مدورة. Donc كاين سواء هاد la technique نجيبو كيما هذا عندي bouchon ولا. نحط la farce في وسطو، والورقة تكون مقصوصة على 4، ونبدا نبلع هكذا، نتني ونبلع وندور ندور حتى لي تتبلع، حتى لي نكملو كامل الورقة. عاود نجيب النص الاخر ولا الربع الاخر ونحط البوراك ولا اللي خدمتها على الوجه الاخر، ونزيد نطوي كما اللي كنت نطوي في الضربة الاولى. نطوي هكذا ونتني، كي يبقى لي شوية نبلع به، ونعمل la colle تاعي اللي هي الفرينة مع الماء. وهو دي la forme مدورة. نغلفها في شكاره كامل، نغلفهم في شكاره نزين عليها. هنا نخدم معكم la deuxième forme. انا هنا نعملها عيني ميزاني بلا هذاك ال bouchon، donc نعملها هذاك الربع تاع الورقة، ونعمل la farce ونبدا نتني ونبلع كما راكم تشوفوا. نبلع هكذا، نتني ونبلع. هاو هادي نعاود نجيب الربع الاخر ونعملها في الجهة الاخرى على الوجه الاخر ونبلع، ومن بعد نعملو la colle alimentaire. Donc هما دول الاشكال اللي حضرناهم اليوم، المدوره، triangle، ولي cigare. هما دول البوراكات تاعي من ما شكلتهم انا. هاد الكمية خرجت لي 56 حبه كامل، غلفتهم بشكايرهم، نحتفظ بهم في congélateur. ان شاء الله الفيديو تكون عجبتكم، والى الملتقى ان شاء الله.